انا كملاكم، انا اليوم اني مشجع اليوم، وكالعادة يعني الملاكمة دائما حاضره ب les médailles. واليوم راه الحفل هذا راه في الجزائر، وعلى بالي الجزائريين حارين، فهمت، وما يسمحوش في la victoire، لازم يربحوا. déjà انا حضرت trois combats، trois médailles d'or، الله يبارك، وان شاء الله la première place البنات والاولاد. ان شاء الله الجزائر دائما داخله بقوة في الملاكمه، الله يبارك، وان شاء الله نعاودوا نشوفوا في بطوله العالم، les Jeux olympiques ان شاء الله اللي جايين فرنسا ان شاء الله. شكرا، شكرا جزيلا، شكرا. صح، الجمهور يعطي يشجع اكثر واكثر، فهمت؟ يرفع الراية الوطنية، يعطيكم الخير، شكرا جزيلا. voilà voilà، يا ليتني كنت شبه، فهمت؟ alors نعاود نتفكر الايام، نعاود نولي للور، فهمت؟ واليوم الله غالب، قال لك اللي فاتوا وقته ما يطمع في وقت الناس. لا لا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء، ما كان حتى فرق بين هي وانا، والجزائر جاب ربي رانا احسن احسن، الله يبارك، ما شاء الله. راهي في تطور، راهي في تحسن ملحوظ، الله يبارك، ما شاء الله. وهذا واش نتمنى الجزائري، ان شاء الله اعلامنا يكون دائما مرفوع ان شاء الله. سلام.